سويسرا مباراة غدوة، خاصة أنه الترجي قدام فرصة تعزيز مكانه في الصدارة وقدام فرصة للهروب ممكن على نادي البنزرتي. والله صحيح، معناتها المقابلة غدوه معناتها مقابله تكون صعيبة بالنسبة لنا احنا اكثر من نجم غادي الساحلي، خاطر نجم غادي الساحلي ما عنده ما يخسر، معناتها في الترتيب نتاعو معناتها متوسط. نحن نلعبوا على التتويج بالبطولة كيف كيف، معناها ورانا نادي غادي بنزرتي مقلقنا شوي. نحن باش نحاولوا نفوزوا باللقاء، ما نكبروش على روحنا، ما نصغروش، خاطر من الاولى كرة قدم معناها 90 دقيقة باش توفى. ان شاء الله نحن قلت لك باش نحاولوا معناها ندخلوا مركزين من ال début du match، معناتها باش نحاولوا نسجلوا من الاول باش تسجل علينا المقابلة ان شاء الله. كيفاش ترى المنافس معز؟ تبدل l'Étoile، كيفاش ترى يعني كيف درستوا المنافس؟ ولا صحيح، معناتها نجم غادي الساحلي برشا عباد ناس تقول تمر بفترة خايبة شوي. من تصور équipe باش تلعب للترجي معناها باش تحاول تفوز في اللقاء هذا، خاطر باش تفوز على بطل افريقيا معناها مش بالساهل. نحن حضرنا الشيء هذا وقدرة ربي ان شاء الله نفوزوا بالبطولة ان شاء الله.